Coucou les futurs biologistes, مرحبا بكم في الجزء الثاني من الامبريولوجي. Alors البارتي اللي فاتت درنا فيها لا ديفينيسيون ديال لا reproduction sexuée et la reproduction asexuée وشفنا لي مود ديفيرون مود ديال la reproduction asexuée, fragmentation et sessiparité. و دونك دابا وصلنا البارتي مهمه هي واحد الكومباريزون ما بين هاد les deux reproductions, ما بين reproduction asexuée et sexuée. وشنو هما les avantages et les inconvénients ديالهم. alors في الديبي غادي نبداو بلي زافونتاج ديال reproduction sexuée. alors حنا كلنا عارفين بلي reproduction sexuée كتعتمد على لي غاميت. دونك اول avantage عند reproduction sexuée هي diversité. alors lors de la méiose كيعطينا الاب دي غاميت مختلفين على بعضياتهم، كيعطينا بزاف ديال لي غاميت، و لا مير كتعطينا دي غاميت حتى هما مختلفين. alors ملي كطرا الفيكونداسيون كتكون عندنا واحد الفيكونداسيون الياتوار. دي غاميت هذاك الغاميت مال كيفيكوندي واحد الاوفول بشكل عشوائي، دونك وكل مره كيكون عندنا دي غاميت مختلفين. alors غير نجو لينا دي زانديفيدو اللي غيكونوا عندهم دي كاركتير انديفيدويال، يعني هو كينتميو لنفس الاسبيس، مثلا الانسان كلنا عندنا نفس الجسم نفس كل شيء، ولكن مثلا تلقى واحد العائله الاولاد ديالهم مختلفين في لا كولور دي زيو، في الشكل ديال لو ني، بزاف د الحوايج. دونك اول افونتاج عند لا ريبرودكسيون سيكسويل هي ديفيرسيتي. ومن العوامل اللي يحفزوا لينا هاد ديفيرسيتي هما هو البراساج انتر كروموزوميك، البراساج انترا كروموزوميك، حتى الفيكونداسيون الياتوار دي غاميت حتى هي عامل محفز لان تكون عندنا ديفيرسيتي، يكون عندنا واحد التنوع في لي ديسوندون، في الاجيال اللي في ديك العائله. هذيك العائله كيكونوا الافراد ديالها كل واحد وعنده دي كاركتير انديفيدويال. وثاني افونتاج عندنا في الريبرودكسيون سيكسويل هو الادابتاسيون. شنو هو المفهوم ديال ادابتاسيون؟ كيقول انا نعطيكم بعدا في الاول ديفينيسيون هي، ومن بعد غادي نعطيكم الاكزامبل باش تفهموه دغيا. كيقول لك une population qui se trouve dans un milieu de vie qui change ne peut se perpétuer que si elle comprend au moins quelques individus capables de faire face au nouvel environnement. كيقول لك بلي واحد الساكنه الا كانت في واحد الوسط اللي كيتبدل كيتشونجا فيه لي الوسط كيتشونجا صافي، قال لك ما تقدرش زعما انها تاليمينا ولا تموت ولا اي حاجه طرا لها الا كان عندها على الاقل انديفيديو واحد قادر انه يعيش في لي شونجمون ديال داك الميليو. انا نعطيكم واحد الاكزامبل ساهل بزاف ديال الجيراف. دونك هنا اكزامبل d'adaptation. alors نعطيكم اكزامبل ديال لي جيراف. بما انني ما قادراش نرسم جيراف دونك نكتبوا غير جي 1 جي 2 جي 3. alors هنا كيكون عندنا واحد الغصن فيه لي فاي، وعندنا واحد الجيراف مثلا جيراف 1 كتوصل حتى لهنا، هادي جي 1. واحد الجيراف 2 كتوصل حتى لهنا، واحد الجيراف 2، وكاينه واحد الجيراف 3 كتوصل حتى لهنا، يعني طول منهم كاملين. هادي الكا 1. الوغ هاد الميليو كيطراو فيه دي شونجمون. في البيريود اللي غيطرا فيه شونجمون كا 2
غادي الغصن يولي هنا مثلا. دونك هاد جي 1 و جي 2 كيكونوا قصار، دونك ما غاديش يوصلوا نهائيا لداك الغصن. الوغ غيتاليميناو، غطرا ليهم اطرا سيليكسيون في هاد لابارتي. هنا جي 3 راها طويله اصلا، دونك قادره دير الادابتاسيون وتعيش وتكمل حياتها في داك الميليو واخا يطراو دي شونجمون فيه. هنا كطرا عندنا سيليكسيون. الوغ في المرحله ديال الادابتاسيون هذيك جي 3 غتعطينا دي زانديفيدو بحالها، دونك حتى هما طوال بحالها وغادي يعيشوا في هذاك الانفيرونمون اللي طراو فيه دي شونجمون. دونك انا واحد جيراف 4. دونك هذا هو المفهوم ديال الادابتاسيون. الوغ حنا في السيكل سيكسوي هذيك هاد السيكل سيكسوي كيعطينا دي فارياسيون جينيتيك عند لي ديسوندون. دونك كل انديفيدو عنده دي كاركتير مختلفين على الاخر. دونك غنقدروا نلقاو شي انديفيدو قادر انه يعيش في اي ميليو مهما طراو فيه لي شونجمون. دونك لا فارياسيون جينيتيك بيرمي ليفولوسيون. اجي نكتبوا هاد الجمله هنا. génétique permet l'évolution. دونك من بعد ما عرفنا لي زافونتاج ديال الريبرودكسيون سيكسويل غنكونوا سالينا هاد لي زافونتاج. غندوزو للريبرودكسيون اسيكسويل، واول افونتاج عندها وضروري تكونوا عارفينه هو ان الريبرودكسيون اسيكسويل ما كتحتاج بزاف ديال لي سيلول سبيسياليزي ولا للطاقه دينيرجي. هذا افونتاج الاول ديالها. الافونتاج الثاني هي الغابيديتي. الوغ حنا كنعرفوا باللي الريبرودكسيون اسيكسويل هو واحد الريبرودكسيون اغام ما كتحتاج نهائيا لي غاميت. دونك عندنا واحد الانديفيدو، هنا قادر يعطينا دي زانديفيدو جداد، وهادوك لي زانديفيدو كيعطيونا بالزربه، كيعطيونا في واحد الوقت قصير جدا لي زانديفيدو وكتبقى العمليه غادا هكاك. دونك في وقت قصير قادر انهم يعطيونا دي زانديفيدو جداد وكيشبهوا لي بارون ديالهم. يعني الاب هو هذاك لا دي ان ديالو كله كي ترانسميت الاجيال اللي زعما طرات فيها لا ريبرودكسيون اسيكسويل وكتبقى الحياه غدا هكا. ثالث افونتاج عندهم هو انهم في واحد الانفيرونمون ستابل قادر نعطيو واحد النومبر دو ديسوندون بزاف. دونك انفيرونمون عندنا ستابل كيعطينا ان غون nombre de descendants. ودابا غادي ندوزو لي زانكونفينيون ديال reproduction sexuée et asexuée. غنبداو بحال ديما بالreproduction asexuée. قالك il faut déployer beaucoup d'énergie et de temps pour entretenir les gamètes et pour trouver un partenaire reproductif. Donc les inconvénients de la reproduction sexuelle هو ان
غنستهلكوا بزاف ديال الانرجي باش نديرو لي غاميت. وحتى هذاك لانديفيدو خاصو يمشي ويقلب على البارتنير ديالو وعادي يدير لي غاميت يعني غياخد ليه بزاف ديال الوقت. الوغ بحال عند الحيوانات كنلقاو باللي لي مال كيبقاو يتضاربوا بيناتهم باش ياخذوا هذيك الفمال ويطراو التزاوج بيناتهم. دونك خاصنا الانرجي و زائد بارتنير. دونك هاد جوج ديال الحوايج كيخليو ان لا ريبرودكسيون سيكسويي بعض الحالات كيميزوا لا ريبرودكسيون اسيكسويي على سيكسويي. دونك يفضل انها دار ريبرودكسيون اسيكسويي في بعض الحالات حيت غياخذ لنا بزاف ديال الوقت. زائد ان خاصنا ملي كنديرو ريبرودكسيون سيكسويل كنتجو غير دي بوبولاسيون صغار، يعني كناخدو بزاف الوقت باش ننتجو لي غاميت ونقلبوا على البارتنير. دونك حتى ملي كتكون عندنا واحد البوبولاسيون كتكون صغيره. دونك برودوي دو بيتيت بوبولاسيون. Produit de petite population. Alors, d'abord كملنا مع les inconvénients ديال reproduction sexuelle غندوزو دابا reproduction asexuée. واول حاجه حنا كنعرفوا بلي الريبرودكسيون اسيكسويل هو واحد الكلوناج، يعني ديك لانديفيدو كيتقسم على جوج كيعطي جوج ديال لي ديسوندون بنفس ADN بنفس كل شيء، يعني طبقا للاب هو نفسه. دونك هنا ما كتكونش عندنا نهائيا ديفيرسيتي، على عكس الريبرودكسيون سيكسويل كتكون عندنا ديفيرسيتي وكل انديفيدو مختلف على انديفيدو. سي نورمال حيت عندنا لي غاميت، عندنا ريبرودكسيون اسيكسويل. دونك با دو ديفيرسيتي. تاني حاجه عندنا مع الريبرودكسيون اسيكسويل لي انديفيدو ديالها ما عندهمش الادابتاسيون وعندهم المورتاليتي ماسيف en cas de changement de l'environnement. Donc pas d'adaptation. نهائيا ما كايناش الادابتاسيون، ما كايناش ديفيرسيتي. غنشرح لكم. كيكون عندنا واحد مثلا اشيريشيا كولي كتقسم على جوج كتعطينا دو ديال لي انديفيدو بجوجهم فيهم نفس الADN، نفس لي كاركتير هيريديتير. دونك الى الميليو دار شانجمون، هاد لي دو انديفيدو ما غاديش يقدروا يعيشوا حيت عندهم نفس لي كاركتير هيريديتير ديال الاب، ما اختلف حتى شي حاجه. دونك الى الاب ما عاش، حتى هادوك لي انديفيدو جداد اللي عطا ما غاديش يعيشوا في هذاك الميليو الى طرا شانجمون. دونك الريبرودكسيون اسيكسويل عندها لي زافونتاج مزيانين، ولكن الا كان عندنا ميليو ستابل، الا كان عندنا ميليو كيطراو فيه لي شونجمون، نهائيا ما غاديش تكون مزيانه لينا الريبرودكسيون اسيكسويل. من بعد ما تعرفنا على شنو هما لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديالهم، غادي نشوفوا شنو هو الرول دو لا ميوز، فاش كتنفعنا لا ميوز. من بعد ما شفنا لي زافونتاج ديال الريبرودكسيون سيكسويل، دونك عرفنا بلي لا ميوز كتلعب دور مهم في الريبرودكسيون سيكسويل. دونك دابا وصلنا الرول دو لا ميوز. اول رول عند لا ميوز هو البرودكسيون دي سيلول ابلويد اللي هما لي غاميت اللي كيعطيونا
عطونا ان واحد الجيل مختلف عنده دي كاركتير هيريديتير مختلفين. كنوطيو اول رول عندها هي برودوير دي سيلول ابلويد. هما لي غاميت. هذا هو الرمز ديال لي غاميت ولكن ما تستعملوش في الاكزام. تاني رول عندها هو de produire une infinité de combinaisons génétiques permettant d'engendrer des descendants génétiquement variés. يعني كتعطينا بزاف ديال لي غامات مختلفين وكيعطيونا واحد الجيل مختلف جينيتيكمون. دونك produire une infinité de combinaisons génétiques. وهذا الشيء كيعطينا les descendants génétiquement variés. دونك دابا من بعد ما شفنا الغول ديال لا ميوز غادي نقول لكم واحد الكا بارتيكولير في الريبرودكسيون اللي مختلف تماما على الريبرودكسيون سيكسيو اي اسيكسيو. واول مره غادي تسمعوا في حياتكم غيجيكم بشكل ولكن هو هذا سميتو لا بارتينوجينيز. دونك هنا نديرو كا بارتيكولير شنو هو البارتينوجينيز. شنو هي البارتينوجينيز؟ الوغ البارتينوجينيز او لا بارتينوس اللي كتعني فيرج كتعني فيرج. الوغ عندنا واحد لوف يمكن ليها هذيك لوف تعطينا واحد الانديفيدو كامل مكمول بلا تدخل ديال اي سبرماتوزويد. دونك حتى شي سبرماتوزويد ما كيفيكوندير اف قادره تكمل حياتها عادي، قادره تعطينا انديفيدو كامل. وهاد يعني ان كتعطينا ان ادولت ابارتير دان غاميت فيميل نون فيكوندي نهائيا، ما كاين حتى شي تدخل ديال شي سبرماتوزويد. وهاد الحاله معروفه كتر عند دراغون دو كومودو. هو واحد الفصيله ديال الدراغون اللي كيعيش في واحد الجزر وبحال شي تمساح ياك، وكيكون عنده البارتينوجينيز. دونك هنا عندنا اف نون فيكوندي ما كطراش ليها الفيكونداسيون نهائيا. كتعطينا ادولت. بقاو عاقلين مزيان على هاد الكا، كتحط بعض المرات في لي زيكزام ومعروفه عند دراغون دو كومودو. اكزامبل دراغون دو كومودو. يمكن لكم ديروا ريشيرش في جوجل وغتلقاو تقراو بزاف على دراغون دو كومودو فين كيعيش وكيفاش كيطرا هاد لو مود. دونك ابري ما درنا لا بروميير بارتي في الموديول ديال الامبريولوجي غادي نكونوا دابا ساليناها وغادي ندخلوا لا دوزيام بارتي اللي فيه ديترمين دو سكس شي لي ماميفير. غادي
غادي نشوفوا فيها كيفاش هذاك الامبريون اللي عندنا امتى كيتكونوا عنده لي غوناد وكيفاش كطرا عمليه. هاد لابارتي زوينه بزاف وهذاك الشيء المهم غتعجبكم بزاف وسهله. تبعوا معايا غير ركزوا غادي تفهموا كلشي. دونك بارتي 2 détermine du sexe chez les mammifères. Donc le sexe ديال هذاك l'embryon كيتحدد كطرا détermine ديالو selon trois parties. La partie l'oula هو détermination du sexe génétique, après détermination du sexe gonadique ou après واخر حاجه détermination du sexe phénotypique. اول حاجه غنبداو بها في هذا الفيديو هو détermine du sexe génétique. donc اول حاجه détermine du sexe génétique. alors في الكاريوتيب ديال الاب وديال الام كيكون عندهم مثلا ديال الاب كيكون عنده 44 كروموزوم زائد 2 كروموزوم سيكسويل X et Y. والمرأة كيكون عندها 44 حتى هي كروموزوم زائد XX دو كروموزوم سيكسويل. الوغ هاد المال ملي كيعطينا كينتج لينا امشاج لي غاميت كيعطينا واحد الغاميت فيه 22 كروموزوم. حنا كنعرفوا لي كروموزوم كيكونوا ابلويد ومثلا كيعطينا اكس في هاد الغاميت وغاميت اخر كيعطينا فيه 22 كروموزوم زائد كروموزوم سيكسويل ويكون ابلويد بيان سور ايغريك. والمراه كتعطينا بما انها عندها اكس دونك بحال كتعطينا واحد الاوفيول فيها 22 كروموزوم زائد كروموزوم سيكسويل اكس. دونك لوغ دو لا فيكونداسيون ملي كيطرا عندنا الفيكونداسيون هاد مثلا كيطرا عندنا فيكونداسيون ما بين هاد الغاميت وهاد الغاميت فيميل ايمال كيعطينا هنا غاميت في سيلول ولا امبريون سيلول كيكون فيها 44 كروموزوم زائد اكس ايغريك. دونك هنا عندنا مال اولا طرا لاكوبلمون او لا فيكونداسيون ما بين هاد لي دو غاميت كيعطينا امبريون فيه 44 كروموزوم زائد XX دونك فيميل. الوغ اول ايتاب ديال ديتيرمين دو سيكس كيكون جينيتيك. اون فوا كيتلاقى الغاميت مال مع الغاميت فيميل كطرا واحد الفيكونداسيون صافي تما كنعرفوا كيكون لو سيكس ديال هذاك الامبريون طرا ليه ديتيرميناسيون. الوغ هادشي اللي كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم. شرحنا فيه لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديال الفيكونداسيون ديال الريبرودكسيون اسيكسوي اي سيكسوي وشفنا فيه لا دوزيام بارتي من الامبريولوجي ديتيرمينيزم ديال لو سيكس شي لي ماميفير. دونك في لا بارتي جايه غادي نشوفوا فيها ديتيرميناسيون ديال دو سيكس غوناديك بالنسبه لي غوناد امتى كيتشكلوا عندنا لي غوناد في انا بيريود وغادي نشوفوا فيها فينوتيبيك وصافي. هادشي اللي كان بالنسبه للفيديو ديال اليوم. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. الى عجبكم الشرح ديالي ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في لاشين باش يجيكم باش يوصلكم جديد الدرس ديال الامبريولوجي. تشاو